السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة هنعمل البانيه بطريقة سهلة وبسيطة في الايرفراير. حاجة كده خفيفة جدا وطعمها حلو قوي وما بتبقاش شاربة زيت وسهلة وبسيطة. طبعا ما عندوش ايرفراير يقلي في الزيت عادي، او ممكن يعمله في الفرن. يعملوه كذا طريقة ان ممكن نعمله بيها. اول حاجة هنحضر معانا البقسماط، ده عيش مطحون عادي في البيت خالص، عيش بنشفه وبعدين بطحنه في المطحنة واحط عليه شوية ملح وفلفل اسمر وشوية بابريكا ودوت خلطة ال11 بهار، وده بتاع مرقة دجاج بودر، بيدي طعم حلو قوي للبقسماط. هنقلبهم كويس كده كده. خلاص البقسماط جاهز معانا. هنا هنجيب بيضة ونحط عليها شوية لبن وننزل عليها بملح وفلفل اسمر، شوية صغيرين كده ملح وشوية فلفل اسمر عشان ده زفرة البيض، ونقلبهم كويس. وده بقى البانيه اللي احنا عاملينه معانا، مفرزينه في فيديو التفريزات، هسيب لكم اللينك بتاعه في قلب الفيديو من تحت اللي عايز يشوف طريقة تتبيلة البانيه. ونقلبه فيه كده كله كويس. هنحط بقى ننزل عليه بالبقسماط ونقلبه فيه كويس. هنقلبه كده كويس من الجهتين، اهم حاجه نغطيه كويس بالبقسماط. ممكن اللي عايز يحطه في الاول في دقيق وبعدين البقسماط، دي عادي براحتك، بس انا بحب طبقه واحده. هنا عملت اهوت كله، غلفته كده كويس بالبقسماط. هنا خلصت كل الكميه. هنا بقى هنيجي مرحله القلي بتاعه، هندهنه زيت كده كويس. اهم حاجه تدهنيه زيت كويس عشان يطلع معاكي زي المقلي اللي هو في الزيت بالظبط. عشان عايزاه يبقى ناجح معاكي في الايرفراير ادهنيه زيت كويس، وهو كل زيت الزياده بينزل في الشبكه من تحت. يعني ما تقلقيش ان هو حتى كميه الزيت اللي انت هتحطيها هو مش هيشربه، بتنزل في الشبكه من تحت وبتلاقيه في الزيت واقع من الشبكه من تحت. هنا بسخنها الاول قبلها ب10 دقايق كده، يعني مش 10 دقايق، 5 دقايق كده بالظبط. واحط ورقه زبده اكون مخرماها بخرامه عشان ما يلزقش معانا. وادهنها برضو زيت كويس. ونحط بقى فيه هنا البانيه. انا خدت معايا قطعتين، ممكن تحط قطعة بس انا سبتهم براحتها. هنا هنحطه على درجة حرارة 200، بياخد تلت ساعة على حسب. وطبعا في النص بتطلعيه وبتقلبي، يعني انا طلعته في النص وقلبته على الجهة التانية وادخله تاني. هنا خلاص كان استوى معايا، شايفين لونه حلو ازاي ومحمر ومقرمش وطعمه جميل جدا وخفيف جدا. واللي ما عندوش الاير فراير ممكن يعمله في فرن البوتاجاز، يحطه في النص على الشبكة اللي في النص ويخلي النار عالية. هنا خلص معانا، متنسوش اللايك والاشتراك في